دونك كنا اخر حاجه كنا كنصاوبوا لي ميثود ديال الستوك اللي كنا شفنا فيهم الكميب. الكميب فيه ابري شاك اونتري و اون فان دو بيريود، وكنا شفنا ال- الفيفو والليفو. هادو اخر حاجه كنا شفنا. دابا غندوزو للشابيتر 3 اللي هو لا هيرارشي اي كالكول دي كو كومبلي. لي كو كومبلي هما اللي كنستعملوا فيهم كاع لي شارج، سيتادير كنستعملوا فيهم لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. ولكن في هاد الشابيتر كاينين لا هيرارشي، سيتادير خاصنا نحسبوا اول حاجه كنحسبوا الكو داشا. من بعد الكو داشا كندوزو للكود برودكسيون. من الكود برودكسيون كنحسبوا لو كو دو ريفيان، ومع هاد الكو دو ريفيان عاد كنحسبوا الريزولتا اناليتيك. دونك هنايا اول حاجه كنبداو بها في هذا لو سيكل ديال ولا لا هيرارشي ديال لي كو كومبلي هي لو كو داشا. لو كو داشا كيتكون من جوج ديال لي زيليمون. كاينين لي شارج ديريكت. لي شارج ديريكت اشنو كيكون فيها؟ كيكون فيها البري داشا ديال لا ماتيير بروميير، هي بشحال غنشريو لا ماتيير بروميير البري داشا. كيكونوا فيه لي فري اكسيسوار ديال لاشا، سيتادير الا كانوا شي حاجه متعلقه بهاد لاشا، شي حاجه متعلقه باللاشا ديال الماتيير بروميير، شي حاجه اكسيسوار، شي حاجه غنزيدوها باش نديروا هاد لاشا، حتى هي كتدخل في لي شارج ديريكت. الشارج ديال المان دوفر، سيتادير المان دوفر، الناس اللي غيهزوا هاد لا مارشانديز ولا غيوصلوها بيان سور، ولا ليفريزون ولا شي حاجه، هادو كيدخلوا في لي شارج ديريكت. هادو هما لي زيليمون اللي كنلقاو، يعني كنلقاو البري داشا، كنلقاو لي فري اكسيسوار ولا دوطخ شارج، كنلقاو لي شارج ديال لا مان دوفر، كنلقاو دايما كنسميوهم ام او دي. بالنسبه لي شارج انديريكت، لي شارج انديريكت هما لي شارج اللي ما كيكونوش اون ليزون مع الماتيير بروميير، سيتادير كيكونوا دي شارج انديريكت. يا اما كيكونوا دي شارج لابروفيزيونمون، سيتادير السيرفيس ولا لا ديريكسيون اللي مكلفه بلاشا ديال لا ماتيير بروميير. دونك هادو كيكونوا دي شارج انديريكت، حتى هما خاصنا ندخلوهم. داك المغازان اللي فاش كنشريو ديك لا ماتيير كنجيبوه كنستوكيو فيها، كيكونوا كيكون واحد المغازينيي. سيتادير هذاك المغازينيي هو اللي كيكون ريسبونسابل ديك المغازان، حتى هما كيكونوا عنده دي شارج، حتى هما كندخلوهم في لي شارج انديريكت. كاينين لي كاينين لي شارج انديريكت ديال لا ريسبسيون دي ليفريزون. سيتادير الناس اللي كيديروا لنا فاش كتجينا ديك لا مارشانديز، الناس اللي كيديروا الريسبسيون ديالهم، سيتادير سيرفيس كونسيرني، حتى هما كندخلوا هادو. سو سون دي شارج انديريكت. هادو كيكونوا دي سيكسيون اللي كيكونوا لا بلوبار ديالهم كيكونوا في الطابلو ديال ريبارتيسيون، بحال اللي شفنا اللي كيكونوا فيه دي شارج اوكسيليير اللي كنحيدوهم، وكيكونوا كيبقاو لي شارج برينسيبال. هنايا هادو هما لي شارج اللي كيكونوا في الطابلو ديال الطابلو دو ريبارتيسيون، كيكونوا يا اما لابروفيزيونمون ولا الماغازيناج ولا الريسبسيون دي ليفريزون. يعني كاينين الكو داشا كيكونوا كنلقاو فيه دي زيليمون اللي هما دي شارج ديريكت، وكنلقاو دي زيليمون ولا دي شارج انديريكت. فاش كنجمعوا لي شارج ديريكت مع لي شارج انديريكت كيعطيونا لو كو داشا. هنايا سيتادير شفنا اول حاجه كدار هي الكود، كنحسبوا الكو داشا. دابا غندوزو للميثود دو كالكول كيفاش غنحسبوا هاد الكو داشا. الكو داشا توتال، سيتادير كنجمعوا فيه البري داشا هو بشحال شرينا لا ماتيير بروميير، كنزيدوا عليه لي شارج ديريكت اللي كيكونوا متعلقين بلا ماتيير
premières هنا هادو كنزيدوا عليهم وكنزيدوا عليهم les charges indirectes اللي كيكونوا هما les sections اللي كيدخلوا d'une manière indirecte. باش نحسبوا le coût d'achat unitaire, c'est-à-dire le coût d'achat unitaire هو هذا le coût d'achat total كنقسموه على la quantité d'achat باش كيعطينا le coût d'achat unitaire. Maintenant, application. L'entreprise ABC utilise 3 matières pour fabriquer divers produits. L'entreprise ABC utilise 3 matières pour fabriquer 3 produits. Pour le mois de janvier, elle achète les quantités suivantes. يعني 40 sacs من M1, la matière l'oula, 310 dirhams le sac. 60 sacs de M2, 1000 dirhams le sac. On va acheter 50 sacs de M3 à 400 dirhams le sac. C'est-à-dire, أول حاجة باش نصاوبوا هذا لو برودوي خاصنا ثلاثة ديال لي ماتيير، خاصنا M1 و M2 و M3. كل وحدة عندها الكونتيتي ديالها. الأولى M1 عندها 40 sacs 300 درهم لو sac. M2 60 sacs ب 1000 درهم لو sac. ou M3 50 sacs ب 400 dirhams le sac. Pour les frais de la main-d'œuvre, la main-d'œuvre directe, MOT, affectée au magasin de stockage et à la manutention. Manutention هي دوك les machines اللي كنستعملوهم باش نهزو دوك les conteneurs ولا دوك les stocks ديال الماتيير بروميير، هذا كتسمى المانيتونسيون. s'élève à 17 600, c'est-à-dire les charges directes s'élève, c'est-à-dire le montant global ديالها هو 17600 à répartir entre les trois matières. يعني هاد 17600 غنقسموها على M1 وعلى M2 وعلى M3. Proportionnellement aux effectifs employés dans l'approvisionnement, c'est-à-dire 5 personnes dans le magasin M1, c'est-à-dire هنا كاينين كنلقاو من هاد 17600 كاينين 5 الناس اللي كنلقاوهم في المغازان ديال M1، كنلقاو 2 ديال الناس كنلقاوهم في المغازان ديال M2، وكنلقاو 4 الناس في المغازان ديال M3. يعني الا جمعناهم كاين عندنا 5 هنا و بلس 2 هنا وعندنا 4 هنا، هي 11 هي اللي غنقبطوا هذا المونطون اللي عندنا 17600 غنقسموه على 11 غيعطينا كل بيرسون شحال كتجيه من هاد 17600. هذا غنستعملوه سو سون دي شارج ديريكت. بالنسبه كاين لو كو دو لا سيكسيون d'approvisionnement s'élève à 21 000 dirhams par mois. C'est-à-dire هادو لي شارج فاش كتسمعوا بحال هنا section d'approvisionnement ce sont des charges indirectes. هنايا عندنا هي 21000 درهم par mois. هنا solution. أول حاجة كنحسبوا les charges directes. Les charges directes قلنا فيهم كاين البري داشا ديال لا ماتيير بروميير. هنا في ليكزامبل عندنا l'achat ديال لي sacs plus les frais ديال الماin d'œuvre direct. c'est-à-dire هنايا عندنا المونطون عندنا 17600 ولكن عندنا
17600 فيها مجموعه، فيها عندنا الناس، عندنا 5 الناس اللي كيخدموا لنا في المغازان ام 1، وعندنا 2 ديال الناس اللي خدامين في ام 2، وعندنا 4 الناس اللي خدامين في ام 3. يعني الا جمعناهم غيعطينا 5 بلس 2 بلس 4 هي 11. دونك هذا المونطون خاصنا نقسموه، اللي عندنا خاصنا نقسموه على 11 باش نعرفوا كل شخص عندنا في هاد لي 3 مغازان شحال كيتقام علينا. دونك هنايا الا قسمنا 17000 على 17600 قسمنا على 11 غتخرج لينا 1600. يعني كل شخص خدام لينا في واحد المغازان كنخلصوه 1600. بالنسبه هاد لي زيليمون، دو زيليمون سو سون دي شارج ديريكت. بالنسبه لي شارج انديريكت، لي شارج انديريكت هما هاد السيكسيون دابروفيزيونمون عندنا 21000 درهم، ولكن 21000 درهم راه فيها ام 1 وفيها ام 2 وفيها ام 3. خاصنا نعرفوا بشحال كيتقام علينا كل واحد. شحال عندنا هنايا؟ عندنا واحد هنايا، عندنا 21000. 21000 غنقسموها على اشنو عندنا؟ عندنا 40 صاك في ام 1، وعندنا 60 صاك ام 2، وعندنا 50 صاك ام 3. يعني الا جمعنا 60 40 زائد 60 زائد 50 غتعطينا 150. دونك غنقسموا هاد 21000 درهم غنقسموها على 150 غتجينا 140. سيتادير 140 باغ 140 درهم. ما غير 200 2100. غلطت، واقيلا غلطت في الحساب. غلطت في الحساب. هنايا راه عندنا خاصها تكون 21000. هنايا هاهي 21000. دونك هنا خاص الزيرو، هنا خاص الزيرو، زيرو زيرو. هنايا هي 21000 مقسومة على 150 غتعطيكنا 140. سيتادير كل صاك خاصنا نخلصوا عليه 140 في 140 درهم في سيكسيون دابروفيزيونمون لي هما سون دي شارج انديريكت. غنديرو طابلو. هاد الطابلو هو الكو داشا. هنايا الطابلو فيه 3 ماتيير، فيه ام 1 ام 2 ام 3. غنصاوبو كل طابلو ديال كل ماتيير بوحده. كيكونوا عندنا الطابلو، كيكون عندنا بحال هذاك اللي كنا كنشوفوا في الطابلو، سيتادير كيكونوا عندنا لي زيليمون، كيكون عندنا كونتيتي، كيكون عندنا لو كو يونيتير، كيكون عندنا لا فالور. نبداو ب ام 1. ام 1 عندنا شحال شرينا؟ عندنا 40 صاك، 40 صاك، والبري ديالو هو 300 درهم. دونك اول حاجه غنديرو البري داشا. البري داشا هو 40 صاك. لو بري داشا شريناه ب 300 درهم لو صاك، هي غتعطينا 12000 درهم. غندوزو لا مان دوفر ديريكت. قلنا لا كاينين عندنا 5 ديال الناس في المغازان ديال ام 1. دونك غناخذوا 5 وغنضربوها في هاد 1600 اللي لقينا هنايا، سيتادير باغ بيرسون. دونك في لا مان دوفر ديريكت عندنا 5 الناس اللي كنخدموهم في الام 1 في المغازان ام 1، وبشحال لو كو يونيتير 1600. دونك غنضربوا 5 1600 اللي غتعطينا 8000. هادو لي زيليمون كيتسماو دي شارج ديريكت، سيتادير البري داشا والمان دوفر ديريكت. هادو سو سون دي شارج ديريكت. بالنسبه لي شارج انديريكت كنلقاو فيهم سيكسيون دابروفيزيونمون. سيكسيون دابروفيزيونمون هنايا الكونتيتي كتكون هو داكشي البري. هنايا في البري داشا عندنا 40 صاك، في لابروفيزيونمون حتى هو كنلقاو 40 صاك. يعني نفس الكونتيتي اللي كتكون في لاشا هي اللي كتكون في لابروفيزيونمون. غير هنايا في لي شارج انديريكت فاش حسبنا لقينا كل صاك في لي شارج انديريكت كنخلصوا عليه 140 درهم. دونك هنا غنضربوا 40 في 140 غتعطينا 5600. هنا في التوتال كيكون عندنا الكونتيتي اللي شرينا هي اللي كتكون عندنا التوتال هنايا. بيان سور هنايا كيكون عندنا 1000
عندنا 12000 غنزيدو عليها 8000 غنزيدو عليها 5600 التوتال ديالهم غيعطينا 25600. دونك حنايا باش نلقاو لو كو يونيتير كنقبطو 25600 كنقسموه على 40 غيعطينا 640. 25600 غنقسموها على 40 دونك كتعطينا 640. يعني فلاشا ديال كل صاك سيتادير فاش كنحسبوا البري داشا والمان دوفر اللي هما سون دي شارج ديريكت وكنزيدو عليهم لي شارج انديريكت اللي هما سيكسيون دابروفيزيونمون كيتقام علينا حنايا ب 640 لكل صاك. هنا بالنسبه للام 1 غندوزو للام 2. ام 2 البري داشا عندنا 60 صاك. 60 صاك اللي كنصابو باش نصابو ام 2 لو بري ديالهم هو 1000 درهم. يعني غنقبطو 60 غنضربوها في 1000 غتعطينا 60000. هادو هو البري داشا. بالنسبه لامان دوفر ديريكت، لامان دوفر ديريكت قلنا بان في المغازان 2 كنستعملوا كنخدموا عندنا جوج ديال الناس. يعني عندنا الكونتيتي اللي كنستعملوه هما 2 بيرسون، ولكن شحال كيتقام علينا كل واحد كيتقام علينا ب 1600. هنا هذه اللي حسبنا هنايا. دونك جوج في 1600 غتعطينا 3200. يعني حسبنا البري داشا وحسبنا المان دوفر ديريكت. حنا سالينا مع لي شارج ديريكت. غندوزو دابا لي شارج انديريكت. كاين عندنا السيكسيون دابروفيزيونمون. هنا قلنا الكونتيتي اللي كتكون عندنا في لاشا هي اللي كنستعملو في لي شارج ديريكت. هنا عندنا 60 دونك غنستعملو 60. هنايا حسبنا لقينا في لي شارج انديريكت لقينا هي 140 درهم باغ ساك. يعني غنضربو 60 في 140 غتعطينا 8400. هنايا بحال اللي حسبنا هنايا. دونك هنا التوتال غيكون عندنا هو 60 صاك كيبقى هو. هنايا غنجمعو عندنا 60000 بلس 3200 بلس 8400 غيعطينا المونطون ديال 71600. دونك باش نلقاو لو كو يونيتير غنقبطو 71600 غنقسموها على 60. 71600 غنقسموها على 60 غتعطينا 1193.33 هو اللي كنحطو. نمشيو للتروازيام ماتيير اللي هي ام 3. عندنا باش كنصاوب عندنا 50 صاك، عندنا 50 صاك. كل صاك كيتقام علينا ب 400 درهم. يعني البري داشا عندنا 50 فوا 400 غتعطينا 20000. هذا في البري داشا. بالنسبه لامان دوفر ديريكت، لامان دوفر ديريكت في المغازان 3 عندنا كيخدموا فيها 4 الناس. دونك هنا الكونتيتي باش نصابوا الماتيير 3 خاصنا 4 ديال الناس. وكاين خاصنا لو كو يونيتير. لو كو يونيتير هو هذا اللي حسبناه هنايا هو 1600. دونك غنضربوا 4 1600 غتعطينا 6400. هادو حسبنا الكو داشا حسبنا لا مان دوفر ديريكت. غتبقى لينا لي شارج ديريكت اللي هما سيكسيون دابروفيزيونمون. هنايا نفس الكونتيتي اللي كنستعملوه في لاشا هي اللي كنستعملوه في سيكسيون دابروفيزيونمون. عندنا 50. وهنايا لو كو يونيتير هو 140 اللي حسبنا. غنضربو 50 في 140 غتعطينا 7000. هنايا كنجمعوا التوتال ديال هادو. ولكن هنايا بالنسبه للكونتيتي دائما كتلقى عندنا الكونتيتي اللي شرينا ولا الكونتيتي اللي دازت عندنا في لي شارج انديريكت ديال السيكسيون دابروفيزيونمون هي اللي كتكون عندنا في التوتال. ولكن هنا عاوتاني خاصنا نحسبوا لو كو يونيتير. كنجمعوا هاد لي زاليمون 20000 بلس 6400 بلس 7000 غتعطينا 33400. 33400 غنقسموها على 50 غتعطينا 668. يعني كل في السيكل ولا الكوداشا كل كيتقام علينا
كل صاك شريناه في M3 كيتقام علينا 668 درهم. هذا هي لابارتي الاولى ديال الكو داشا اللي كنلقاو فيها لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت prix d'achat ديال la matière première, les frais accessoires ديال l'achat و les charges ديال la main d'œuvre. وفي les charges indirectes كنلقاو يا اما l'approvisionnement ولا المغازان ولا الريسبسيون دي ليفريزون.